يقول طار اليقين وراح للطير ابو ريش، والطير رزقه في جناح الحالة، والناس لو تدري بالاسباب حتى ايش كل يمينه تشتكي من شماله. ولي خزن ماله بنكرب ليش وهو يدري انه راح للمة حاله، وغيره يعاني قل من لقمة العيش، وقل سبب في قل فسحة عياله، ولا الكبود الجايعات المعاطيش ما عاد تقدر تنتظم بالبقالة. يا وين عمر مروض الجيش للجيش اللي على بطنه يطوي حباله، الناس لو تفهم صحيح عند دراويش كل يقول انه بخيس بحلاله. وفعلا يدفع على الطيش للطيش لو صام لو صلى حياته ضلاله، ما تتفتش ما تفيد التفتيش، هذا الكلام اللي عليه الكفالة والقصور الشامخة والخرابيش. بكرة تساوى في نهار العدالة، سلم على بيت يلم لها تتيش، رعيه يكرم طيب من حر ماله وعده، عن اللي ما بعد قال له بيش، تمضى السنة ما عاد يصل في رياله. رعى هدوم الموسخات العكريش لو رعى هدوم الموسخات العكريش لو تنصحه ما يعترف في خماله، ما شوقه قرد الفرج والمطريش، مستانس لو كان يجلس الحالة. يا العبد لو مسكنك بيت من الخيش خير من قصر قصير نظلاله، ولا بدن غر زون المراهيش، وتيترك من المنشى صدوق خياله، وتعطرا خضر الفياض المعابيش، بيت الشعر بالبر يزين فاله، خير من طوب ورزقه تنويش، مال البخيل اليوم مالك وماله. سلامتكم.